شطبه. ثلاث نجوم. اثنين ثلاثة. صباح الخير. أنا فت على أساس اليوم لابس ثيابي إنه ما أتأخر عن الصبح مشان ما ينطروا تحت. آخذكم ب vlog كتير حلو. محضرة الأغراض، محضرهم مشان نكون جاهز على هاي الكواليس. شيء هيك تفاح صور، يعني بحيث انه بس نسوي اصدقائي قرب بدنا نعمل طبخة كثير خطيرة اخترعها الشيف. كيف بفوق؟ نجيب شوكة، يعني نحن اوادم يعني ما بنطق هيك. خبطة اثنين ثلاثة. يوم ما بدنا. تمام، بدنا تخبيص. ضافي نظف نظف البيت، شيل اذا في السمكة. شوف انه انا ضعيف اصور، ضعيف وما جاني الجلاد. ملاح. عيال حما ابن زيتون. شو انت؟ هاي اللفظة. اضيفي بعض الملح. شوف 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 قرب قرب. اي حركة الفنان العالمي محمد زيتون. ابداعات ضعف الخاص يا ملح. حطيتي ملح. بعد ما حركناهم صديقتي وصديقتي صديقاتي، لسه ما شفت شيء المنظر. بيض مرقم، بيض مرقم. المنظر قرفك بس لسه ما شفت شيء، لسه رح تستفرغ. هلا مصفية. يا ما بصير، ما بصير. مصفيهم مشربات نسوان. بدي احل لهم مشكلة، عم يعانوا منها. خلص جروب بس بعد خلص انا لك، انا بدي اعمل معك. لا لا لا، اعطيني الزاوية شو اشيله. Oh wow. Oh wow. That not this. نحن عندنا المرتديلا بتصير لحمة. نعيش. مرتديلا. اصدقائي هي الاكلة ما بياكلوها الا الثلاث نجوم. احذروا ليش ما بتنعمل، لاني بتقرف. بينحطوا فوق بعض. شوربة البيض. والله ما ما بعرف. شوربة البيض بإذن الله بعد 5 دقائق. بدي اسالك شيف، هلا شو دخل العطون بالبيض؟ العطون اساس الجبنة. يلا ها، هي طبخة بلال. طبعا البندور هو فرما، انا حطيت له ملح، انا حطيت ملح هون، الف استون انت إيه شركاء. ومجد بدي يجدي. شو رايك صديقي العزيز؟ عن جد شو؟ تفضل. طعمته زي ويأكل جرمسي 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 جرمسي. شو رايك؟ الطبخة طيبة؟ very very طبخة هي هلا، هي طبخة صارت. انت شو رايك مجد؟ صحيح صعبة. بس عن جد؟ والله والله. وانت شو رايك؟ عادي. انا رايي سمك اكلت. صحيح صعبة الأكل الطبخ. تعذبنا فيها. يعني اخذت معنا اكثر من 10 دقائق. اخو غدا بالعتمة. هي صحيح ما حلوة، صاحب البيت نايم، نحن قاعدين هون عم ناكل. هلا رح نصور تحدي ابن العرب. كم واحد صاروا؟ 16. موثق الحدث، تحدي كبير. خلصت المي، قد ايه عم تعبوا؟ عم نعبي 16. ني بكره لازم ما بين شفت يابي. ما تجيبوا ورا، ما تجيبوا. في من شاف، في من شاف. مشهد 3، مسلسل صمت، مجد درعا. رجع البيت. وهذه نوثق الحادثة من هموم الحياة، لأني ما بلعب بالبوالين. قلت. التحدي طبعا. علي ابدا ما بيعزمني الصراحة، يعني بيصور معي وما بيحكي، هو بيعطيني افكار يعني عرفت كيف؟ نورا. اصدقائي الاعزاء، هذا طعم الصلاة بعرفه للتمثيل وللصلاة. شو عم صور؟ هيك قديش بعدنا على البيت، قديش؟ والاخ هون تعبان، وهون جردون. ورجعنا لكم، كان الجزء الاول بيت المرد، الجزء الثاني بيت التوم مع الشيف. قطت قطت بس هلا تطورنا. مجدو علي.